Mosaïque FM Podcast. سايس خوك. الله الله، سياسة والسلام عليك سياسة. يا ودي ماني قتلك ورحمة امي، لا ما غير ما تقلي هذه بديعة وسجيعة وكمل معهم نجيب الناس الكل. يا ودي قلت لك من الاول انا شاممها قرصة، فهمت؟ يا حمادي يا ودي شبيك شانع وتعيط؟ صلي على النبي يا ودي. en principe توا راك تبدا calme، مش بيك راهو غدوه CSS تكور. نحبك منظم، راهو طرح غول عندنا مع مازومبي، نحبك منظم، مش فما العياط. يا باتا برحمة امك اسمعني لحظة، تقلي لين نعيط. يا ودي اسمعني، انا ما فهمتش الطرح لين لاعبينه في رودس. يا ودي فما شي العزاء ما نخرج من صفاقس نمشي رودس انا، ايش فما شي كلفونا قريب مليون الماتش راهو. يا ودي بالعكس يا حمادي، كي تبدا اللعبة في رادس خير وما اكثر جمهور ويخافوا منا يا جماعة مازامبي. يا ودي اسمعني، شو مدخل الخوف يا ودي؟ انا مش على الخوف، انا نحكي على المصروف. اسمعني كلها راهي calcul mental، فهمتي فاش خلينا نحسبوها. هاي يا ودي ماكي اللعبة في رادس تحب لك اقل حاجة ذوما 20 دينار essence باش تخرج من صفاقس، زيدهم 10000 péage، زيدهم 5000 ماكله، زيدهم 10000 تذكره، وزيد اللعبة مع 6 متاع الليل، معناها لازمك تبات في تونس. يا ودي حسبتها حسبه هذه الكل minimum باش نروح لي في 80000. اش فما شي العزاء 80 دينار على ماتش كورة؟ يا ودي ما يسالش يا حمادي، يا ودي هون على الجمعية وبرا 80000 تي مرة في العام احنا نوصلوا finale، ما يسالش خلينا نمشيو ونفرحوا ونروحوا. يا باتا يا ودي هيك هي المشكلة، ما كي تمشي وتفرح لازمك ترجع، كي ترجع لصفاقس يولي عندك 20 دينار اخرين essence و10000 péage و5000 ماكله واللي حسب اخرى شلا يا ودي هذا مش في 120 دينار. اش فما؟ يا ودي ما يسالش يا حمادي، يا ودي هون على الجمعية يخطانا تو بلا حسبه. اسمعني زعما نسلكوها، اسمعني حسب ما قالوا قال لك يظل المرزوقي جاي يتفرج. بالله اش قلت يا باتا؟ المرزوقي ماشي يتفرج على الماتش؟ يا ودي لين اش مهزو. اسمعني يا حاجة تعرف شو يعملوا له المرزوقيه؟ يقولوا راهي لعبه في طيب ميري، خليه يمشي غادي ما يلقاش الماتش، نكملوا احنا الماتش نتاعنا من بعد يرجع. شي العزاء يا اخي تو مازال يهزوا فيه في الماتشوات، ما شفتش الماتشوات اللي مشينا مش صار فيهم. اي بالرسمي باهي فازا نقولوا له اللعبة في الطيب المهيري. اسمعني ماهيش سهلة، مازامبي هذه اللي عطات l'Espérance 5. bien sûr يا باتا نعرفها بايشي، هذه هي مازامبي هذه اللي خرج خالد القربي كل عام وقال لهم الحكم ريحته بالشرب. انا قلت لهم غدا من قبل الماتش الحكم لازم نشموا له ريحه فمه، فهمت؟ اي بالرسمي ان شاء الله زاد كرال يهبط تشكيله باهيه، ما عملناش كيما عمل مع l'équipe nationale. ان شاء الله يلعب لنا لعبه 4 4 4 4 4 4 2 4 2. يا ودي لا يا باتا اسمعني، لا تقلي لا يهبط لنا 4 4 2 لا شيء، حتى التكندير نتاع الجمهور في الاستاد مش هو الحل الوحيد. الدعوة اللي محضرها هنا هذه لجماعة مازامبي، يشد عندك يا باتا. هاش نقول لهم جماعة مازامبي؟ نقول لهم يعطيكم عزايا من لعبه مازامبي، يا راكم تقوموا نهار الطرح تلقاو رواحكم ضايعين نجحت فين. ان شاء الله الكار اللي هزتكم للماتش فلاشيه رادار، ومن بعد ما تخلصوا الرادار يوقفكم حاكم ويقعد معاكم نص ساعة وتفلتوا الماتش وتاخذوا ال retard نربحوكم بال forfait. ان شاء الله ال gardien نتاعكم تشدوا جهة في بطنه، يعطيكم crampe في سقيكم يا جوارة مازامبي، يعطيكم عزاب الحين، يعطيكم بيصره على عينكم ليسره يا ملاعبيه مازامبي. نتصور بعد هذا رحمه تمي حتى الماتش ما مش جايينه. يا حبيبي يا حبيبي bien sûr يا حمادي، تي بالكاو جبته مكة يا عدزه هذه حتى انت من غير ما تمشي، خاطر بيناتنا بعد الدعاء هذا يظل هما بيدهم وجهي كان خلطوا للطرق. سايس خوك. Mosaïque FM Podcast.